فيلم الترمينيتر ما في احد ما لحق عليه، وما في احد ما يتذكر ايش قد كان يخوف الفيلم في حزته. وايد اوادم للحين مؤمنين ان الترمينيتر ترك بصمه جدا حقيقيه عن الذكاء الاصطناعي والروبوتات وتاثيرها على حياتنا. بس هل نقدر نلوم الاوادم اللي للحين قاعدين يصدقون ذي الموضوع؟ ما اتوقع نقدر نلومهم. اذا في واحد منكم مطلع على الاشياء اللي سواها الذكاء الاصطناعي بيعرف ايش قد الذكاء الاصطناعي وصل مرحله جدا جدا يخوف. فانا في هاي الحلقه ابي اتكلم عن التفاصيل مال الذكاء الاصطناعي، وابيكم صدق تقولون هل صدق يخوف ولا كلام بس فشخره. مرحبا فيكم، معاكم امين التاجر. اليوم حلقتنا وايد مميزه. اليوم نبي نعرف صدق هل الذكاء الاصطناعي يخوف؟ هل الاوادم مكبرين سالفته؟ هل يستاهل ان احنا نستعد له صدق؟ هل في حاجه ان احنا نتاكد عندنا كل الشغلات اللي تخلينا نستعد حق هالنوعيه من المخاطر؟ بس على اساس نتعرض هذا الموضوع خلونا نبدي باول شيء. هل الذكاء الاصطناعي شيء حديث ولا قديم؟ حق الاوادم اللي ما يدرون، ومن الشغلات اللي تخليني صدق اضحك عدل اذا ادش السوشيال ميديا، معظم الاوادم يحسسونك ان الذكاء الاصطناعي تخصص حديث، يعني يمكن صار له 5 ل 10 سنين، مع انه في الواقع التخصص صار له اكثر من 70 سنه. بس في اسباب معينه خلته ما يصير مشهور ذيك الحزه. من اكبر الشغلات اللي غيرت ذي الموضوع وجود الكلاود. يمكن الاوادم اللي ما يدرون، عندنا طبعا حلقه تكلمنا عنها اللي هي موضوع الكلاود. الكلاود غير لنا عمليه الحسابات، عمليه الكالكوليشنز حق اي شغله صعبه نسويها في العالم. يعني في السابق اذا بغيت ان انا اسوي عمليه حسابيه وايد صعبه كنت لازم اشغلها على كمبيوتري الخاص او على السيرفرات اللي عندي اياها مثلا في الشركه مالتي. الحين ويا الكلاود مثل ما قلنا نقدر ناخذ ذي الشغل اللي يسوونه الكمبيوت ونفلته على شركه مثل امازون ويب سيرفيسز او مايكروسوفت اجر ونسوي الشغله عندهم وبس نستلم الريزلتس والنتائج اللي نحتاجها. الذكاء الاصطناعي يوم توفر موضوع الكلاود عندنا سمح حق وايد اوادم ياخذون هاي الشغل اللي في كالكوليشنز، بحكم ان الذكاء الاصطناعي يحتاج الكثير من الحسابات والكالكوليشنز، ونشغله على شركه عندها كل هالطاقه اللي حق الكالكوليشنز والحسابات وبس نستلم هاي الريزلتس. فهاي واحده من الشغلات اللي صدق غيرت عالم الذكاء الاصطناعي، وجود الكمبيوت او وجود مثل ما نقول قوه الكمبيوتر. البارت الثاني، عمليه الذكاء الاصطناعي اللي احنا الحين نعيشها تتطلب وجود البيانات بشكل خرافي. يعني اذا ما عندك بيانات ما تقدر تسوي اي شيء له علاقه بالمشين ليرنينج والديب ليرنينج. اذا مرت عليكم ذي السوالف التعلم العميق والتعلم الآلي اللي طبعا بنتكلم عنهم بشكل اكثر مفصل، لكن ابيكم تعرفون ان الداتا او البيانات وموضوع الكلاود موضوع الكمبيوتيشن هو السببين الرئيسيين اللي يخلوا موضوع الذكاء الاصطناعي يكون جدا جدا مشهور في اخر 10 سنين. خلوني بشرح لكم التفاصيل الموجوده في الذكاء الاصطناعي. حياكم وياه. انزين، اول شيء اللي بنتكلم عنه تعريف الذكاء الاصطناعي اللي في وايد اوادم يخربطون فيه. الذكاء الاصطناعي بشكل عام القدره ان انت تعطي حق الكمبيوتر او الروبوت انه يقلد الانسان في القدرات اللي عنده اياها. احنا كبشر عندنا قدرات كل ساعات ما نركز عليها، مثل قدراتنا حق التعلم، قدراتنا على الادراك، زين، فهم الامور من السياق مالها. هاي القدرات لو انت الحين صاير مبرمج مثلا وتبي تدخل هاي القدرات كلها داخل برنامج، بتحس ان صدق الموضوع صعب، في تفاصيل معينه صغيره ما تقدر تركز عليها وتسويها. اكبر مثال، اذا بغيت اعرف مثلا الفرق، خلينا نقول مثلا بين القواوه وبين الكلاب فرضا، واحده من اكثر المشاكل السهله في عالم البرمجه. اذا طلبت من مبرمج يستعمل الطرق العاديه او التقليديه في البرمجه ما يقدر يسوي لك برنامج. ليش؟ لان في عندنا مثل ما نقول فرايتي. عندنا مثلا قطاوه الوانهم حمر ما اريد عندنا حمر، بس عندنا قطاوه مثلا الوانهم مختلفه، مثلا اللون البني، بعضهم لونهم ابيض، بعضهم لونهم اسود، الشكل مال الشنبات مالهم مختلفه، زين، اشكال ريولهم، اشكال يدهم، ونفس الشيء حتى حق الكلاب. فالفكره ان عندي تنوع يخلي الموضوع ان انا اكتب برنامج يحدد فيه التفاصيل مكتوبه داخل الكود شيء جدا جدا صعب. بهالنوعيه من المشاكل تحتاج ان الواحد يفكر بشكل معين. الشيء اللي بنعتمد عليه على اساس نحل هالنوعيه من المشاكل اللي تعتبر صعبه موضوع التعلم. الشيء اللي يميزنا احنا كبشر في حل المشاكل ان عندنا قدره نتعلم من السياق، نشوف الاشياء وندرس شلون تشتغل ونبدي نعرف من الامثله. فالذكاء الاصطناعي طبعا عدد طويل من السنين في تغير على عده مثل ما نقول ريفولوشنز، يعني مر على عده ستيجز او عده مراحل لما وصل حق المرحله اللي احنا نتكلم عنها الحين، اللي يمكن سمعت عنها يسمونها الديب ليرنينج. فخلوني اشرحهم بالتفاصيل.
اول شيء الذكاء الاصطناعي يعتبر دائره كبيره، والهدف مالها مثل ما قلنا ناخذ من بعض القدرات اللي عند البشر ونعطيها حق الكمبيوتر او الروبوتس اللي عندنا اياها. حلو، شلون نسوي دي الشغله؟ في عندنا عده طرق. في عندنا شغله يسمونها evolutionary programming، في عندنا شغلات يسمونها deterministic او symbolic AI، والغرض منها ان انا احط القوانين مالتي معظم الوقت، اكتب القوانين مالتي او شنو الرولز اللي عن طريقها الروبوت يقدر يعرف الحين شنو قاعد يصير وشنو لازم يسوي. هاي الفكره زينه، لكن مثل ما نقول بالانجليزي doesn't scale بشكل ممتاز، يعني ما تناسبك حق كل المشاكل. ففي عندنا دائره ثانيه او تخصص ثاني داخل الذكاء الاصطناعي يسمونه المشين ليرنينج، بالعربي تعلم الاله. والفكره منه ان عن طريق الامثله الذكاء الاصطناعي بيقدر يعرف انت شنو تقصد والحل اللي انت تبي توصل له. طبعا موضوع المشين ليرنينج يستعمل شغله يسمونها الارتفيشال نورال نتوركس او الشبكات العصبيه الاصطناعيه. وداخل ذي التخصص نفسه صار لنا الحين التخصص اللي العالم الكامل يحلف فيه، اللي يسمونه شنو؟ الديب ليرنينج او بالعربي التعلم العميق. والفكره منه انه لازم عندك امثله وايد، امثله غضب يعني، ولا تعطيها حق هاي الخوارزميه اللي تعتبر جينيريك او يعني مثل ما نقول ما تتغير من مكان لمكان. طبعا احاول اعمم هني بشكل عام فلا تاخذون كلامي بالتفصيل، بس عندنا خوارزميات معينه زين جنرال الجوريثمز تقدر عن طريقها تخلي المئات اذا مو الملايين من الامثله، مثلا الملايين من الصور او الملايين من الريكوردز انزين، وبعدين الذكاء الاصطناعي او هاي الشبكه او هاي الالجوريثم نتكلم عنها بتتشكل على اساس تحل المشكله مالتك بدون ما انت تعرف، حتى بدون ما تكتب كود. وهذا الشيء جدا جدا جميل اللي مخلي العالم كامل الحين يتخرع ويتقلب على ظهره وبطنه على اساس يستعمل الذكاء الاصطناعي. طبعا من الشغلات المزعجه ان الاوائل من يتكلمون عن الذكاء الاصطناعي ما يحددون كل هالتفاصيل، تشوفونهم يستعملونهم بشكل يعني مثل ما نقول انترتشينجبلي، ساعات يقول لك ماشين ليرنينج، ساعات يقول لك ديب ليرنينج، ساعات يقول لك الذكاء الاصطناعي. بس هذه هو التفصيل. الدائره العليا هي الاي اي، الدائره اللي داخل يسمونها المشين ليرنينج، والدائره اللي كلش داخل يسمونها الديب ليرنينج، تستعمل كميه كبيره من البيانات على اساس احنا نحل بعض المشاكل. طبعا هاي الذكاء الاصطناعي بشكل عام ما نبي نتعمق بزياده شلون يشتغل، لان بنعطيه ان شاء الله سلسله بتوفي بحقه. لكن خلونا نتكلم الحين عن مشاكل الذكاء الاصطناعي والمشاكل اللي الاوادم قاعد يخافون منها مع الوقت. اول شيء مثل ما قلنا الديب ليرنينج اللي جدا يعتبر الدخل حق هذه النوعيه من التخصص مو صعبه نفس قبل. هاي التخصص الحين يعتبر الدخله له وايد اسهل من قبل، ما عليك الا تجمع بيانات، عندك برامج معينه بس تكب فيها هاي الملفات او هاي الصور وبروحها يعطيك الحل. يعتبر شيء جدا جميل، ما تحتاج حتى ساعات تصير مبرمج. يعني في السابق اذا انت كل صاروخ تقدر تدش في موضوع الذكاء الاصطناعي، الحين ما عليك الا تجمع صور. من كذي تشوفون عندنا اوادم يسمونهم ديتا ساينتست. طبعا انا ما ابي اقلل في حقهم، بس الفكره انهم اوادم يعرفون يتعاملون مع البيانات، شلون ينظفون البيانات، شلون يعدلونها قبل لا يخلونها في ذي الخوارزميه اللي نسميها الارتفيشال نورال نتورك او الخلايا العصبيه اللي تكلمنا عنها، معذره الشبكات العصبيه. فمن المشاكل اللي تقدرون تستنبطونها اول شيء نحتاج كميه كبيره من البيانات. مو كل من عنده متوفر هاي الموضوع. في شركات الحين يساعدونك يبون لك البيانات حق المشاكل اللي تبي تحلها انت بالذكاء الاصطناعي. يعني لو تشتغلون في البنوك يمكن هاي المشكله مو متوفره. ليش؟ لان البنوك عندها في الكور بانكينج او السيستم مالها كميه كبيره من البيانات يقدرون يستعملونها الحين في الذكاء الاصطناعي فما يعانون. بس في بعض التخصصات تحتاج واحد يجيب لك كميه عاليه من البيانات، فهني الصعوبه رقم واحد في عالم المشين ليرنينج او بالتحديد التعلم العميق، لان تحتاج بيانات كبيره احيانا ما تكون متوفره. المشكله الثانيه موضوع الخصوصيه وموضوع مثل ما نقول البرايفسي. يعني اذا بنتكلم عن دوله مثل الصين للاسف ما تفتكر في حقوق بعض البشر والبرايفسي مالهم، فالمكان ملغم كله كاميرات زين، كله يوز كيسز تعتمد على شنو؟ على الفيشل ريكوجنيشن. يعني لو تروح اي مكان يقدرون يعرفون مين انت، اصلك وفصلك، من وين جاي، شنو تشتغل. عندهم شغله يسمونها حتى سوشيال سكورينج، معناته يقدرون يعرفون انت ايش قد زين بس من وجهك، وعندهم نفس التاريخ مالك، انت مثلا تسدد ديونك، انت تتعامل مع البشر بشكل زين. فموضوع الخصوصيه هاند ان هاند يجي ويا موضوع الذكاء الاصطناعي، لان في النهايه انت تحتاج البيانات. شلون بتجيب البيانات؟ هني وفنك. هل بتجيبها بشكل شرعي؟
هل تجيبها بشكل غير قانوني؟ وهذه المشكله الثانيه. طبعا في مشاكل عديده انزين، لكن هاي اكبر ثنتين اللي يهددون الذكاء الاصطناعي والايكو سيستم ماله. خلونا الحين بنتكلم عن مواضيع بعد مختلفه لها علاقه بالذكاء الاصطناعي. الحين بنتكلم عن سؤال المليون دولار: هل صدق لازم تحاتي من الذكاء الاصطناعي، ولا هالكلام مثل ما قلنا خرطي لا يودي ولا يجيب؟ شوفوا، انا بقول لكم اراء الاوادم اللي فاهمين في الشغل، وبقول لكم ارائي الشخصيه. بالنسبه حق الموضوع الاول، انا يعني مزعج ويضحك في نفس الوقت انه واحد ماله في الغنم تيس ما يدري ايش السالفه ويقعد يخربط ويسوي روحه فنان ويفهم، خصوصا هاي التخصص في وايد تعقيدات. زين، اول شيء الاوادم اللي فاهمين في الذكاء الاصطناعي يكتبوا كتاب يسمونه The Architects of Intelligence. انصحكم تقرونه في امازون كندل فرضا، او اذا بتشترونه. وحتى في الكتاب من الشغلات اللي تضحك ان هم نفسهم اللي فاهمين في ذا المجال مختلفين. في بعضهم يقولون بنوصل حق هاي المرحله اللي الذكاء الاصطناعي بيصير انه واحد من الشباب يمشي وسطنا ويسولف ويانا ويصير عنده مثل ما نقول موتيفز، يعني عنده بعض الشغلات اللي يبغيها في الدنيا، عنده اهداف، عنده اجنده، عنده جولز. زين، والقسم الثاني اللي بعد فاهم في ذا المجال قاعد يقولون حق بعض انتم قاعد تخربطون، انتم ما تدرون شو السالفه. انزين، هذول الاوادم هم الفهيمه في هاي المجال. الحين بيجي لك واحد يتقرا في السوشيال ميديا بيصير روحه فنان بيشرح حق العالم والاوادم اللي قاعد وياهم ايش صاير في الذكاء الاصطناعي. فهاي الليفل احنا اللي وصلنا فيه حاليا. بس رايي الشخصي انا ان صدق يمكن ما بنوصل حق مرحله المرحله اللي نسميها الاي جي اي او Artificial General Intelligence، والفكره ان الذكاء الاصطناعي يصير كأنه بشر، عنده مثل ما قلنا اهدافه الخاصه، عنده الاجنده مالته، عنده اشياء بيسويها في الدنيا، يعني كأنه عنده consciousness مثل ما نقول، كأنه عنده روح. صدق ما بنوصل حق المرحله في وقت قريب، اتليست هاي رايي الشخصي. لكن في نفس الوقت الذكاء الاصطناعي ترى بدا يسبب خطوره حق بعض الشغلات. اول شيء الوظائف. ترى في السابق حق الاوادم اللي يسمعون عن سالفه الراديولوجي، ان انت مثلا تكشف على الاكس راي وتتاكد بعيد الشر اذا واحد فيه سرطان او لا، تحتاج كنت تدرس فتره طويله على اساس تفهم الصور وتفهم شلون التشيوز وهالامور شلون تقراها. الحين الذكاء الاصطناعي وصل مرحله ما عليه الا بس اعطيه صوره واحده، ومن كل الاكسبيرينسز اللي عنده والتجارب والصور اللي شافها يقدر يقول لك اون سبوت انه لا سمح الله بعيد الشر هاي كانسر تومر، او هذه يعني مثل ما نقول تومر حميد. زين، هاي السوالف ما كانت موجوده في السابق، وهاي الشيء اللي قاعد يخوفنا الحين. يعني في السابق الكمبيوتر والروبوت وظيفته يشيل اغراض ويخلي اغراض. الحين احنا قاعدين نأجر بارتات من مخنا، من قدراتنا الادراكيه قاعد نعطيها الكمبيوتر. الكمبيوتر قاعد يسوي شغلات يفكر عنك. هاي الشيء ترى يعتبر وايد جديد. الاوادم اللي الحين مو عارفين خطوره الاي اي لازم يفهمون ذي الشغله. انت قاعد تأجر بارت من مخك تعطي الكمبيوتر يسوي عنك. صاروا يفهمون شو تقول، يفهمون المعنى. يعني الحين عندنا شغله يسمونها sentiment analysis. يقدر الواحد اللي يقول اي جمله حتى لو فيها نكته ما تنفهم، الذكاء الاصطناعي يفهم النكته اللي قاعد تقولها، يفهم المغزى مالها. وللعلم هالسوالف كلها بعد متوافره على وين؟ على الكلاود بروفايدرز اللي تكلمت عنهم في السابق. امازون ويب سيرفيسز، مايكروسوفت اجر، جوجل كلاود بلاتفورم، كلها عندهم خدمات تسمح لك تفهم الحديث اللي قاعد يقولونه الاوادم. الصور من الوجه تقدر تعرف هاي الرجال عنده لحيه، قاعد يضحك، كم عمره تقريبا. هاي في السابق ما كان موجود. فبيكم تعرفون هاي الاوادم اللي الحين مؤمنين ايمان تام ان البشر احسن شيء موجود على كوكب الارض. اوكي، لا تقولون ان احنا احسن شيء، بس شويه فكروا زياده يمكن نطلع غلطانين، صح ولا لا؟ وعلى هاي النقطه تتوقعون صدق الذكاء الاصطناعي يخوف ولا لا الحين؟